السلام عليكم، كيف راكم؟ صاحبي معكم 17 عام، nouvelle vidéo. خوتي، هاد المرة 1 دولار، تحدي في الجزائر العاصمه، كيفاش نقدروا نجوزو journée ب1 دولار. بصح رانا نستعملوا فيها المايك هذا الاسطوري. coupez la vidéo دوك تشوفوا كيفاش. L'équipe، التحدي هذايا راح يكون ب 23 mille، اللي هي 1 دولار تساوي 23,000 pile. خوتي، وانا هنايا في la Grande Poste شفت روحي والله غير انايا، ولا غير صح انا. L'équipe، المهم دوكا كيفاش قلنا، انا في la Grande Poste ما هنا حوانت كاع غاليين، خاطر شغل منطقة سياحيه، كاع يجوا ليها من هناك. تعرفوا نعطوها ال quartier populaire، كاين باب الواد وكاين ديدوش وكاين بزاف عفايس. تبعوا معنا هذا ال vlog شي حيجز خفيف ظريف. السلام عليكم l'équipe، j'espère صالبين، معكم صابر شام، nouvelle vidéo. خوتي، هذه المرة راح نسقسوا العباد واش رايهم في السياحة قدامنا في Alger centre، لا في الجزائر complet. حبيبي، السلام عليكم. سلام سلام. Ça va خو انت؟ لاباس، الحمد لله. La famille bien. عشانك تضحك، ما تضحكش ما تضحكش ما تضحك، زير روحك، راك راجل، زير روحك زير روحك، كمل فيها كاميرا، كمل فيها، ما تحبش، زير روحك يا اخي. نعطيك تحدي، دير لي خمسة بوم نعطيك 2000. ايا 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 12، كان في عمري 7 سنين. راك غلط، 6 سنين. 6 سنين. خسرت معانا العفسة الاولى، نزيد لك عفسه deuxième. خو كي كان في عمره عامين، انت كان في عمرك 4 سنين. ايش رايك؟ انت كي كان في عمرك عامين، شحال في عمر اخوك؟ كان في عمره، كان مازال ما جات. شيكور، جاوب عليها، راك ربحت معنا مسابقة اللي هي نخلصوا لك واش تشرب. انا شوف انا كازو تاعي 3 ونص. ما كاينش تاع لتر، كاين لتر، 2 لتر. عطيني زوج لتر. تاع زوج بصح غالية. هذه شحال دار؟ 20 mille واقيلا، ما على بالي. خاوتي، المقاطعة لازم. ما على باليش ما على بالي شنو قازوز بصح. اللي جات. اللي جات، ها الرجال قال لك اللي جات. خلص برك. اللي جات. كمل، واش تسمع راي ولا لا؟ انا اسمع راب انا. علاش تسمع راب؟ انا اسمع راب راب. صح، راب يطيحوا فيه. راب تاع الشارع، تاع les quartiers populaires، حنا زيدي في les quartiers populaires. وين تسكن؟ انا اسكن باب الواد. تكذب عليا، عندك carte d'identité. مانيش رافد يا اخو. اعطي لي preuve بلي تسكن في باب الواد. Preuve، بس خصني الزين ندافع عليه، يقول لك. واش نقول له اسمك؟ قول له ايوب. وشنو هي؟ ايوب الزنجي. يو السلام l'équipe، انا عدنا قلنا لكم 1 دولار ولا 1 اورو راح تجيب لك 25,000. كاين différence بيناتهم 1000، 1 دولار 24,000، 1 اورو 25,000. خوتي، من هذا التحدي لازم نصرفوا قيس هاد الدراهم اللي عندنا، حنا راح نجيبوا فيها قرعه مسك، خصنا قرعه مسك. تبعوا معنا كش راح نشروها. L'équipe، قلنا لكم التحدي تاعنا ما نصرفوش فوق 25,000، راح نشوف فيها قرعه مسك 10,000 الوحدة تجي 0.3 دولار ولا. عملك هنا كاع القرض هيلينا امير العود، هذا مسك عمو حجر اسود، هذا حجر اسود. هذا هو خوتي، ندو فيها قرعه تاع حجر اسود، وهنايا نكونوا كملنا 10,000 من المبلغ تاعنا اللي هو 25,000. C'est bon l'équipe، حنا شرينا عليه قرعه تاع مسك اللي هي 10,000. السيد زاد هدى لنا هديه معاها وقال لنا هديه تقدروا تدوها باطل بلا ما نخلصوها. هي ما كاينش كيفاش خاوتي، السيد يسترزق، حنا حنخلوه، نخلو له دراهم كلش، نديو هديه وربحنا فيها هديه. المهم حتى دوكا انا انتيك، انا صرفين 10 mille، قالت لنا 15 mille، راح ندورو فيها في باب الواد، الحي الشعبي المشهور. كيفاش راح نشرو بها؟ على بالي خوتي هذه 15 mille تفطر بها ولا تعشى بها راح تكفيك، كرانطيطا، بيتزا carrée، jus، كذا منا. المبيت حنا ما حش ندخلوه في ال vlog، حنا قلنا لكم غير 1 دولار تسمى باش نقدروا نشرو بها اساسيات، mais القرعة تاع المسك قدر ما نشريهاش، بصح حنا نسحقها تسمى انا ملاح. سلام l'équipe، انا عندنا لكم رانا هنايا في باب الواد، حي شعبي العتيق. خوتي، باب الواد ماكشي ما يعرفهاش. اسمع اخويا العزيز، رانا هنايا شوفوا الاجواء. خوتي، واش راح نقول لكم، دوكا حنا راح نشرو بيتزا carrée، راس مالنا حنا حتى دوكا بقات لنا، صبرت شوف، صرفنا 10، حنا 1 اورو قلنا صرفنا 10، تسمى بقات لنا 15 mille، صح حنا حنصرفو 10 mille parce que 5000 نشانتيو منا نطلعو في طاكسي، راك تعرفوا رانا قيس قيس. ال budget تاع اليوم قلنا 1 دورو، 1 اورو، 1 اورو، تلفت لي كاع الهضرة، دورو من يشوفوا. حتى لدوكا رانا نروليو انتيك ناضي كناضي essentiel. راح ناكلو كش ما عفسه ما نديباسيوش هذاك ال budget. كي نكملو ناكلو راح نقول لكم شحال استقامت يا خوتي. راح تجيكم واحد 10,000 خاطر 2000 tranche بيتزا و 2000 كاس jus والحياة حلوة وناضي كناضي. تهلا، السلام عليكم. outfit. اصبر ما سقسيك. السلام عليكم، واش حبيبي؟ واش خويا، لاباس؟ لاباس الحمد لله. اصبر ما درناش ليا. يا اخو، واش رايك في الجزائر العاصمة وضواحيها؟ السلام عليكم خوتي، اليوم ما سقسوش الشبيبه. واش حبيبي؟ السلام عليكم. تشوف، ايوا عندك. لاباس الحمد لله. انت انتيك. بيبي، والله الحمد لله يا اخو. انا هنا في la Grande Poste، جينا نشوف العاصمه. حنا I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.